مرحبا بك يا فضيلة الشيخ، حتى نذكر ونتذاكر سيرة الأولياء والصالحين، فماذا ينبغي علينا أن ننوي، أو ما هي للنيات الحسنة التي تنويها قبل أن نبدأ بالموضوع؟ الحمد لله. إذا بدأنا أن نتكلم عن النيات الحسنة فهي كثيرة جدا. عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات والبركات، وبذكرهم نحصل القرب منهم. اجتمعنا في هذا المكان، اجتمعنا في مثل هذه المجالس نتذاكر سير الأولياء والصالحين، وبها نعطر أسماعنا، ننوي أن نسمع هذه الكلمات، ننوي أن نسمع في سلسلتنا، يعني ينوي المشاهدين بأن يسمعون أن ما يسمعونه ينوون به لرضا الله سبحانه وتعالى، وأن نكتب جميع ما نستفيد منه، يعني أن نكتب النقاط المهمة التي نستفيدها في هذه السلسلة.